هذه التفاصيل من الدكتورة منار غانم عضو المكتب الإعلامي للهيئة العامة بالأرصاد، وهي معنا الآن على الهاتف. أهلا بك يا دكتور. اهلا بك تامر، واهلا بكل متابعي تلفزيون اليوم السابع. أهلا بك يا فندم. الويك إند الأسبوع ده أخباره إيه يا فندم؟ يمكن احنا اليوم والى ساعات مساء غدا بنشهد استقرار في الاحوال الجويه. درجات الحراره تعتبر حول المعدلات الطبيعيه لها في مثل هذا الوقت من العام. اجواء معتدله الحراره خلال فتره النهار على اغلب المناطق الشماليه، مائله للحراره على المناطق الجنوبيه ده خلال فتره النهار. خلال فترات الليل بيحصل انخفاض ملحوظ في درجات الحراره مع غياب اشعه الشمس. الساعات الاولى من الليل اجواء لطيفه، الساعات المتاخره من الليل والصباح الباكر اجواء مائله للبروده. بدانا نشعر بالبروده في الاوقات المتاخره من الليل والصباح الباكر. طبعا في تكاثر للسحب المنخفضه والمتوسطه على مدار اليوم، فبيحجب جزء من اشعه الشمس، فبالتالي في فرص لسقوط الامطار معها على المناطق الشرقيه، سواحلنا الشماليه الشرقيه زي دمياط، بورسعيد، رفح، العريش على فترات متقطعه من اليوم. ممكن نلاحظها في مناطق والمناطق الثانيه لا، لانها غير مؤثره تماما على اعمال الانشطه اليوميه، وكمان فرص الحدوث بتاعتها ضعيفه جدا. زي ما قلنا استقرار في الاحوال الجويه من يعني يوم الجمعه وغدا السبت ان شاء الله، لكن من مساء غدا يعني مع ساعات المساء هنبدا نتاثر بحاله من عدم الاستقرار في الاحوال الجويه. هتبدا يحصل تقلبات جويه. احنا بنشهد استقرار في الحاله دي هتبقى فيها عدم استقرار في الاحوال الجويه. كميات الامطار هتبدا تبقى بشكل كبير على المناطق الشماليه من البلاد، تبدا تاثر على اعمال الانشطه اليوميه كمان في بعض المناطق، لان كميات الامطار هتبقى اكتر من اللي احنا بنشهدها خلال الايام الماضيه. الحاله دي سببها طبعا وجود امتداد لمنخفض جوي في طبقات الجو العليا مع منخفض سطحي على البحر المتوسط، هيعملوا على حاله من التقلبات في الاحوال الجويه. زي ما ذكرنا هتبدا من مساء غدا السبت، تبدا الاول بالمناطق الغربيه زي مطروح والسلوم، مع تقدم ساعات المساء تبدا تتقدم لبعض المناطق من الاسكندريه، كمان بعض المناطق من شمال الوجه البحري زي البحيره، كفر الشيخ، الدقهليه. المناطق دي كلها معرضه لفرص سقوط امطار متوسطه وقد تكون رعديه احيانا. ده طبعا على فترات من ساعات المساء، وهتستمر معانا مع ساعات الليل كمان. مع تقدم ساعات الليل ودخول ساعات الليل هتبدا كمان يعني نتقدم لمناطق داخليه من الجمهوريه، محافظات جنوب الوجه البحري تبدا تتاثر كمان بحاله عدم الاستقرار في الاحوال الجويه. ده ليله الحد وصباح يوم الاحد هيبقى في فرص لسقوط الامطار ما بين الخفيفه الى المتوسطه، قد تكون كمان رعديه احيانا. وكمان طبعا بعض المناطق من سواحلنا الشماليه الشرقيه. مع صباح يوم الاحد هتبدا الحاله الجويه تاثر على اغلب المناطق الموجوده في شمال البلاد، اغلب المناطق الساحليه، محافظات الوجه البحري. خلينا كمان ننوه ان في فرص سقوط الامطار الخفيفه على بعض المناطق من ممكن نلاحظ الامطار في مناطق والمناطق الثانيه لا، مع تكاثر السحب المنخفضه والمتوسطه. لكن المناطق اللي هتتاثر بشكل كبير بحاله عدم الاستقرار في الاحوال الجويه هي المناطق الساحليه ومحافظات شمال الوجه البحري. طيب فيما يخص طرق السفر يا فندم خلال هذه الساعات اللي فيها تقلبات جويه؟ هو طبعا احنا بنقول اغلب الطرق المؤديه الى المناطق الساحليه اللي هيبقى فيها كميات امطار بشكل كبير وشكل واضح. كمان الطرق المؤديه لمحافظات الوجه البحري هيكون عليها فرص طبعا لسقوط الامطار من ليله الاحد وصباح يوم الاحد. فمهم جدا قائدي المركبات والمسافرين على الطرق، لان سقوط الامطار قد يؤدي لانزلاق بعض العجلات. كمان سقوط الامطار هيؤدي لانخفاض في الرؤيه الافقيه على بعض الطرق، فمهم جدا ان احنا ناخد بالنا القياده بهدوء تام، نتبع. لكن ما فيش شبوره. لا، الشبوره المائيه خلال الحاله الجويه او لمده 72 ساعه قادمه ما لهاش اي تاثير على الرؤيه الافقيه او على حركه المرور. اللي هيبقى مؤثر بشكل كبير هو تساقط الامطار، وده طبعا بيشكل خطوره زي الشبوره بالظبط. مستمره لحد امتى بقى هذه الحاله دي؟ هي الحاله الجويه دي متوقع ان هي تستمر معانا على الاقل ل 72 ساعه، يعني مساء الاحد، يوم الاحد كمان، ومساء السبت اعتذر، يوم الاحد، يوم الاثنين كمان، ده مكمل معانا الحاله الجويه. هتختلف طبعا كميات الامطار من يوم للتاني. مناطق سقوط الامطار ممكن تختلف من يوم للتاني، ممكن نشوف كميات الامطار في مناطق اقل من المناطق الثانيه. وارد كمان لسه في سقوط امطار على المناطق الساحليه فقط يوم الثلاثاء. هي الحاله الجويه وتاثيرنا بالمنخفض الجوي مستمر معانا اليوم الاثنين. لكن احنا في فصل الخريف، خلينا نقول ننوه الملحوظه دي، دايما معروف بالتقلبات الجويه الحاده والسريعه. خرائط الطقس بتتغير
بتتغير بشكل يومي، فاحنا مهم جدا نتابع الحاله الجويه بصوره يوميه، لان وارد جدا يحصل تغيرات في التنبؤات اللي احنا بنقولها، وارد تتغير اماكن وكميات سقوط الامطار في اي وقت مع فصل الخريف اللي معروف دايما بالتقلبات الجويه الحاده والسريعه، فمهم جدا نتابع النشره الجويه بصوره مستمره. هل يعني حده الامطار ممكن تصل الى مثلا اعاقه التلاميذ او الطلبه في ان هم يروحوا المدارس صباح الاحد مثلا في هذه المحافظات اللي هتتاثر بالامطار؟ هو طبعا احنا يعني مع الحاله الجويه وقبل الحاله الجويه احنا بنبدا نبلغ كل محافظه معنيه بسقوط الامطار يعني كميه الامطار اللي هتبقى. على تفاعلك الدائم معانا وعلى المعلومات اللي بتقدميها لنا، شكرا يا دكتور. شكرا. يعني دكتوره منار قالت لنا معلومات مهمه فيما يخص طقس اليومين اللي جايين. يبدو ان احنا خلاص يعني ايه قفلنا بقى خلاص صفحه الصيف تماما، واللي جاي كله تقلبات جويه وخريف واجواء شتويه. بكره البدايه بالليل، يوم السبت بالليل، زي ما الهيئه العامه للارصاد والدكتوره منار قالت لنا هتبدا بمرسى مطروح اللي هتشهد امطار قد تصل الى امطار شديده ورعديه. من مطروح هتنتقل مع ساعه يعني مع الوقت الى الاسكندريه، ثم الى يعني جنوب محافظات شمال مصر، يعني هتنزل الى البحيره وكفر الشيخ ودمياط، وده هيستمر يوم الاحد والاثنين. القاهره بعض المناطق فيها طبيعيه لها في مثل هذا الوقت من العام، اجواء معتدله الحراره خلال فتره النهار على اغلب المناطق الشماليه، مائله للحراره على المناطق الجنوبيه ده خلال فتره النهار. خلال فترات الليل بيحصل انخفاض ملحوظ في درجات الحراره مع غياب اشعه الشمس. الساعات الاولى من الليل اجواء لطيفه، الساعات المتاخره من الليل والصباح الباكر اجواء مائله للبروده، بدانا نشعر بالبروده في الاوقات المتاخره من الليل والصباح الباكر. طبعا في تكاثر للسحب المنخفضه والمتوسطه على مدار اليوم، فبيحجب جزء من اشعه الشمس، فبالتالي في فرص لسقوط الامطار معها على المناطق الشرقيه، سواحلنا الشماليه الشرقيه زي دمياط بورسعيد رفح العريش على فترات متقطعه من اليوم. ممكن نلاحظها في مناطق والمناطق الثانيه لا، لانها غير مؤثره تماما على اعمال الانشطه اليوميه، وكمان فرص الحدوث بتاعتها ضعيفه جدا. زي ما قلنا استقرار في الاحوال الجويه من يعني يوم الجمعه وغدا السبت ان شاء الله، لكن من مساء غدا يعني مع ساعات المساء هنبدا نتاثر بحاله من عدم الاستقرار في الاحوال الجويه. هتبدا يحصل تقلبات جويه، احنا بنشهد استقرار، فهي الحاله دي هتبقى فيها عدم استقرار في الاحوال الجويه. كميات الامطار هتبدا تبقى بشكل كبير على المناطق الشماليه من البلاد، تبدا تاثر على اعمال الانشطه اليوميه كمان في بعض المناطق، لان كميات الامطار هتبقى اكتر من اللي احنا بنشهدها خلال الايام الماضيه. الحاله دي سببها طبعا وجود امتداد لمنخفض جوي في طبقات الجو العليا مع منخفض سطحي على البحر المتوسط، هيعملوا على حاله من التقلبات في الاحوال الجويه. زي ما ذكرنا هتبدا من مساء غدا السبت، تبدا الاول بالمناطق الغربيه زي مطروح والسلوم، مع تقدم ساعات المساء تبدا تتقدم لبعض المناطق من الاسكندريه، كمان بعض المناطق من شمال الوجه البحري زي البحيره كفر الشيخ الدقهليه. المناطق دي كلها معرضه لفرص سقوط امطار متوسطه وقد تكون رعديه احيانا، ده طبعا على فترات من ساعات المساء، وهتستمر معانا مع ساعات الليل كمان. مع تقدم ساعات الليل ودخول ساعات الليل هتبدا كمان يعني نتقدم لمناطق داخليه من الجمهوريه، محافظات جنوب الوجه البحري تبدا تتاثر كمان بحاله عدم الاستقرار في الاحوال الجويه. ده ليله الحد وصباح يوم الاحد هيبقى في فرص لسقوط الامطار ما بين الخفيفه الى المتوسطه، قد تكون كمان رعديه احيانا، وكمان طبعا بعض المناطق من سواحلنا الشماليه الشرقيه. مع صباح يوم الاحد هتبدا الحاله الجويه تاثر على اغلب المناطق الموجوده في شمال البلاد، اغلب المناطق الساحليه، محافظات الوجه البحري. خلينا كمان ننوه ان في فرص سقوط الامطار الخفيفه على بعض المناطق من القاهره الكبرى، لكن هي الفرصه ضعيفه جدا. ممكن نلاحظ الامطار في مناطق والمناطق الثانيه لا مع تكاثر السحب المنخفضه والمتوسطه، لكن المناطق اللي هتتاثر بشكل كبير بحاله عدم الاستقرار في الاحوال الجويه هي المناطق الساحليه ومحافظات شمال الوجه البحري. طيب فيما يخص طرق السفر يا فندم خلال هذه الساعات اللي فيها تقلبات جويه؟ هو طبعا احنا بنقول اغلب الطرق المؤديه الى المناطق الساحليه اللي هيبقى فيها كميات امطار بشكل كبير وشكل واضح، كمان الطرق المؤديه لمحافظات الوجه البحري هيكون عليها فرص طبعا لسقوط الامطار من ليله الاحد وصباح يوم الاحد. فمهم جدا قائدي المركبات والمسافرين على الطرق، لان سقوط الامطار قد يؤدي لانزلاق العجلات
كمان سقوط الامطار هيؤدي لانخفاض في الرؤيه الافقيه على بعض الطرق، فمهم جدا ان احنا ناخد بالنا القياده بهدوء تام، نتبع لكن مفيش شبوره. لا، الشبوره المائيه خلال الحاله الجويه او لمده 72 ساعه قادمه ملهاش اي تاثير على الرؤيه الافقيه او على حركه المرور. اللي هيبقى مؤثر بشكل كبير هو تساقط الامطار، وده طبعا بيشكل خطوره زي الشبوره بالظبط. مستمره لحد امتى بقى هذه الحاله دي؟ هي الحاله الجويه دي متوقع ان هي تستمر معانا على الاقل ل 72 ساعه، يعني مساء الاحد، يوم الاحد كمان، ومساء السبت اعتذر، يوم الاحد، يوم الاثنين كمان، ده مكمل معانا الحاله الجويه. هتختلف طبعا كميات الامطار من يوم للتاني. مناطق سقوط الامطار ممكن تختلف من يوم للتاني، ممكن نشوف كميات الامطار في مناطق اقل من المناطق الثانيه. وارد كمان لسه في سقوط امطار على المناطق الساحليه فقط يوم الثلاثاء. هي الحاله الجويه وتاثيرنا بالمنخفض الجوي مستمر معانا اليوم الاثنين، لكن احنا في فصل الخريف، خلينا نقول ننوه الملحوظه دي. دايما معروف بالتقلبات الجويه الحاده والسريعه، خرائط الطقس بتتغير بشكل يومي، فاحنا مهم جدا نتابع الحاله الجويه بصوره يوميه، لان وارد جدا يحصل تغيرات في التنبؤات اللي احنا بنقولها، وارد تتغير اماكن وكميات سقوط الامطار في اي وقت مع فصل الخريف اللي معروف دايما بالتقلبات الجويه الحاده والسريعه، فمهم جدا نتابع النشره الجويه بصوره مستمره. هل يعني حده الامطار ممكن تصل الى مثلا اعاقه التلاميذ او الطلبه في ان هم يروحوا المدارس صباح الاحد مثلا في هذه المحافظات اللي هتتاثر بالامطار؟ هو طبعا احنا يعني مع الحاله الجويه وقبل الحاله الجويه احنا بنبدا نبلغ كل محافظه معنيه بسقوط الامطار يعني كميات الامطار اللي هتبقى موجوده على كل محافظه بصوره دقيقه. بنفعل غرفه العمليات في هيئه عامه للارصاد الجويه مع غرفه الازمات في كل محافظه، فاحنا بنعلمهم بالحاله الجويه، وده بيبقى قرار راجع للساده المحافظين. كميات الامطار على حسب استجابه كل محافظه، ويعني الخدمات الميدانيه اللي بتبقى موجوده في الشوارع هم اللي بيعطلوا الدراسه او لا، لكن احنا بنعلمهم بكميات الامطار وهم اصحاب القرار في تعطيل الدراسه او لا. دكتور منار غانم، عضو المكتب الاعلامي للهيئه العامه للارصاد، بشكرك شكرا جزيلا على تفاعلك الدائم معانا وعلى المعلومات اللي بتقدميها لنا. شكرا يا دكتور. شكرا. يعني دكتوره منار قالت لنا معلومات مهمه فيما يخص طقس اليومين اللي جايين. يبدو ان احنا خلاص يعني ايه قفلنا بقى خلاص صفحه الصيف تماما، واللي جاي كله تقلبات جويه وخريف واجواء شتويه. بكره البدايه بالليل، يوم السبت بالليل، زي ما الهيئه العامه للارصاد والدكتوره منار قالت لنا، هتبدا بمرسى مطروح اللي هتشهد امطار قد تصل الى امطار شديده ورعديه. من مطروح هتنتقل مع ساعه يعني مع الوقت الى الاسكندريه، ثم الى يعني جنوب محافظات شمال مصر، يعني هتنزل الى البحيره وكفر الشيخ ودمياط، وده هيستمر يوم الاحد والاثنين. القاهره بعض المناطق فيها قد تشهد امطار خلال ال 72 ساعه دول، واحنا بنتكلم على 72 ساعه يعني من يوم السبت بالليل حتى يوم الثلاثاء. هذه الموجه من التقلبات، قلنا امطار، قلنا قد تصل الى الامطار الشديده، قلنا كمان امطار رعديه. بنتكلم على محافظات ايه؟ من مطروح الى الاسكندريه، بنتكلم على كفر الشيخ، بنتكلم على دمياط، بنتكلم على يعني المحافظات الجنوبيه في الجانب الشمالي من مصر يعني. يعني ربنا يعدي هذه الايام على خير، وهنتابع مع حضراتكم يعني الامور دي هتتطور لحد فين. زي ما الهيئه العامه للارصاد قالت انه ما بنقدرش نحدد قوي نسب الامطار، اول ما بنحدد بنبلغ المحافظات المعنيه، والمحافظات بتبقى صاحبه القرار فيما يخص الانشطه العامه اليوميه في هذه المحافظات، واللي من اهمها طبعا الدراسه. فنوعدكم ان احنا على مدار الساعه هنكون متابعين مع حضراتكم، وهنشوف كمان هذه المحافظات هتعمل ايه خلال يعني هذه الايام اللي بتشهد تقلبات جويه. تابعونا بحيره وكفر الشيخ ودمياط، وده هيستمر يوم الاحد والاثنين. القاهره بعض المناطق فيها قد تشهد امطار خلال ال 72 ساعه دول، واحنا بنتكلم على 72 ساعه يعني من يوم السبت بالليل حتى يوم الثلاثاء. هذه الموجه من التقلبات، قلنا امطار، قلنا قد تصل الى الامطار الشديده، قلنا كمان امطار رعديه. بنتكلم على محافظات ايه؟ من مطروح الى الاسكندريه، بنتكلم على كفر الشيخ، بنتكلم على دمياط، بنتكلم على يعني المحافظات الجنوبيه في الجانب الشمالي من مصر يعني.
يعني ربنا يعدي هذه الايام على خير، وهنتابع مع حضراتكم يعني الامور دي هتتطور لحد فين. زي ما الهيئه العامه للارصاد قالت انه ما بنقدرش نحدد قوي نسب الامطار، اول ما بنحدد بنبلغ المحافظات المعنيه، والمحافظات بتبقى صاحبه القرار فيما يخص الانشطه العامه اليوميه في هذه المحافظات، واللي من اهمها طبعا الدراسه. فنوعدكم ان احنا على مدار الساعه هنكون متابعين مع حضراتكم، وهنشوف كمان هذه المحافظات هتعمل ايه خلال يعني هذه الايام اللي بتشهد تقلبات جويه. تابعونا